الانضباط ثم الانضباط ثم الانضباط. طيب، حنا كنا دايرين الخمسة بعدا، كاينين شي غيابات، كاين ال retard، هادشي حنا ما نسمحوش به مستقبلا وما غنبغيوش يكون. وديك المرة نعطي غير مثال بعدا باش نتفاهموا، نهار كان العشاء عند الحاج الهواري وكنا دايرين العشاء وكان عندنا اللقاء، بزاف ديال الاشياء اللي دارت في هذاك العشاء اللي هي اولا نتوما كلاعبين يعني ما داكشي اللي كان، ديك الممارسات اللي كانت ما خصهاش تكون. كتحملوا قميص نادي الرجاء الرياضي وانتم في واحد النادي كبير، نتمناو على ان ماشي نتمناو، خاصكم تكونوا في ذاك المستوى ديال النادي ديال الرجاء الرياضي. النتائج التقنية اللي تحققت، البطولة والترتيب ديالكم ما كيشرفناش لا حنا كنادي ولا نتوما. اذا كنتو نتوما راضين على نفوسكم انكم تكونوا في ذيك المرتبة، هذا شيء كيخصكم نتوما، ولكن حنا كنادي هذا الشيء حنا لا يشرفنا. وهذه مسؤولية كاينه على عاتقي الان انا كرئيس النادي، والجمهور والنادي والمكونات كتبغي تشوف نادي الرجاء الرياضي الا الفوق. انا اللي كنتمنى انكم تبذلوا مجهودات كبيرة. ماتشات اللي بقاو ما بقاش ماتشات غير باش نتساراو ولا باش نتلاهاو، باقيين المقابلات ما مسموحش لينا اننا نخسروا في شي مقابله. نتوما ديروا اللي عليكم وخلوا الكمال على الله. اول حاجة مع المساعد المدرب، هو غادي يكون دابا ما بقاش مساعد مدرب، دابا مدرب. donc المدرب ما كاينش، هو يتحمل المسؤولية معكم. راه la discipline ثم la discipline، اي حاجة غادي توقع ابتداء من الان، هذا groupe مع groupe، هذا مجموعة شاد مجموعة، هادشي ما خصوش يبقى وما خصوش يكون. حنا اليوم النادي كنتمنى اننا نبداو صفحة جديدة معاكم ديال الفريق اللي هو فريق احترافي وفريق اللي هو منضبط. حنا غادي نكونوا معاكم. انا راه جاي المسائل الاخرى اللي بغيتو تسمعوا ديال المسائل المادية والفلوس و les tranches وال salaire، داكشي راه كنعرفوا وغنهضر فيه دابا معاكم. اذا اللي بغيت، حنا علينا شي حاجة حنا راه غادي نديروها، ولكن داكشي اللي عليكم نتوما خصكم ديروه. المساعد المدرب اليوم هو المسؤول، اي حاجة يطلبها المدرب الان خصها تكون. يعني المسائل اللي كتخصكم معاه هو كاين السي عادل، هو كما قلت لكم غادي يكون معكم مسؤول. المسائل الادارية راه كاين الطنطاوي، المسائل الاخرى اي حاجة عندكم شي حاجة هو كاين السي عادل مرافق معكم، حضور التدريب اي حاجة هو معكم. مسالة ديال التصريحات، ما كاينش تصريحات، ما كاينش شي حاجة اللي هي كتخص ولا تكلموا بسميت النادي. هذه مسالة ديال التصريحات غنتكلموا عليها ويتكلم معكم العادل ويدير معكم حصة ولا لقاء خاص معكم فيها باش يتكلم معكم على التصريحات. كاينين اشياء جديدة غادي نديروها، بغيناكم تمشيو معنا في التوازي مع هادشي اللي بغينا. donc الله يخليكم الكل يتحمل المسؤولية ديالو، لا طاقم تقني لا طاقم اداري ولا نتوما كلاعبين، خصوصا نتوما، لان نتوما اللي كتكونوا في الملعب، حنا ما كنكونوش حنايا. المقابلات اللي جاية غنبنيو بها المستقبل، نتمناو تفهموا شنو بغيت نقول. المقابلات اللي جاية غنبنيو بها المستقبل على المستوى اللاعبين. اذا حنا بغينا نبنيو المستقبل، عندنا مقابلات، عندنا كاس العرش، عندنا البطولة، و une fois نساليو هذا الشيء عندنا الكاس العربية. donc الله يخليكم كل واحد يتحمل المسؤولية ديالو. مسالة اللي بغيتو، اللي بغينا او اللي بغيتو نتوما تسمعوا، يمكن هادشي دابا نتوما عندكم دابا، انا حتى نقرا في العقلية ديال بعض الدراري هادشي كله عندكم زايد ناقص، ولكن حنا عندنا مهم المسائل المادية. المسائل المادية حنا مع الاداري، مع السي الطنطاوي، مع الناس اللي كيشتغلوا في la compta، تكلموا على les primes ديال الماتشات، هادو كلهم غادي نحيدوهم. خصنا هذا الوقت تقريبا واحد اسبوعي باش نسنيو المحاضر وكذا ونديروا les virements. donc ثلاثة ديال les primes ولا اربعه، ما عنديش exactement شحال les primes وال salaire اللي كاين دابا غادي ندوزوه، و les tranches ديال اللاعبين حتى هما غنديرهم في 10 ايام. يعني غنحيدوا les salaires ولكن les tranches يتعطلوا شويه، خصنا نعرفوا كل واحد شحال عنده. Bien sûr ماشي كلشي غنخلصوه، ولكن كل واحد غادي نعطي وكلشي غادي ياخذ. Bon، كاينين الدراري اللي مخلصين في les tranches ديالهم، ولكن اللي ما مخلصينش بزاف غياخذوا شويه، واللي مخلص خاصهم غير شوية نكملوا شويه. حنا اللي علينا، حنا راه غنجيبوا الفلوس وغنتقاتلوا باش نجيبوا الفلوس، حتى نتوما تقاتلوا معنا الله يجازيكم بخير، وعطيو الفرصة للمدرب على انه يدير الخدمة ديالو وديروا معاه خدمتكم. البرنامج غادي يكون عندكم اسبوعي، والبرنامج غنديروا فيه des matchs amicaux نستعدوا فيه الماتشات اللي بقاو ديال البطوله. لاعبين ما لاعبينش، هذاك الشيء حنا المرتبة ما كتشرفناش، ولكن نتوما غادي تلعبوا الماتشات ديالكم كان لاعبين على البطوله. كاس العرش لاعبين ضد الوداد، غتلعبوا وتشرفوا قميص ديال الرجاء. مين نساليو هذا الشيء غادي نجلسوا على deuxième partie ديال les tranches. غنعطي واحد la partie des tranches دابا مع ال salaire هادشي، نهاية الموسم نعطي واحد la partie ديال les tranches، على اساس من نبداو الكاس العربية نكونوا مشينا واحد 70% حتى 80% ديال كل واحد. Donc هذا هو الكلمة اللي بغيت نقول. نعطي الكلمة للمدرب وغادي تمشيو تخدموا. مسالة الفلوس وكذا وال salaire ما يبغيش تبقى تسمع، غادي تاخذوهم. عندنا حنا سيمانه، 10 ايام maximum، بما يعطيونا واحد الوثائق باش نوقعوا التوقيعات ونديروا les virements، وغادي تاخذوا les primes ديالكم. Donc نعطي الكلمة لل coach ومن بعد نمشيو directement لل séance d'entraînement، ولا عنده شي واحد اي سؤال ولا شي حاجة من بعد d'entraînement غيكون معكم عادل، كل واحد يجاوبوا على.